واريد اخابر بدر واريد اقول له يابا انا مسويه تبسي وتمن، اخاف ما يعجبه ويجي من الشغل ويعنطز علي ويصير اعصاب، انا مالي خلقه. ميوده. ماما. تعال عيني، طيني من هاي الخاشوقه، انا ما اسمعيني. وين تليفوني؟ روحي جيبي لي اياه، خل اخابر ابوك. ابوي. اي حبيبي، اي قلبي، هم زين اخابر ابوك اشوف ايش يريد، اشوف شو اسوي له اكل، والله خبصني ابوك. اهو هم دقت بدرية، ما تقولي ايش تردين انتي، ما تملين. الو. ها يابا بدر، شلونك؟ ها بدرية، ايش تردين؟ على كيفك عمي، على كيفك، شو الصيح؟ ما قلنا شيء احنا، دا اسالك سؤال، شو اسوي لك؟ نسوي تبسي وتمن، تريد غير شيء؟ هن تمنات ومرقات يوميا تسوي لهن نفسهن، ماكو غيرهن، سويت لنا القوز والموز.